قوم جيب صمون ثار، قوم. ايش؟ قوم حبيبي قوم. عندك سمك هناك؟ قوم راح يجي ابوها والله، قوم قوم. انا اروح اول اجيب وياه صمون، انا قوم ليه؟ قوم على روحه، مو البارحة انا جبت. تريدني اروح؟ ايه. يا معود الساعة 3 الظهر يا رموع. ايش؟ قوم. انت سمك هناك؟ هاك. ما اروح حبيبي، ما اروح. قوم قوم. لك ابد. والله والله. هاي الف لك. يلا الا بالفلوس يمشي. يلا لا تاخر. يلا. ايه ابوي ايه جيت. والله 3 ساعات يجيب طمور صديق يحكي. لا تروح لا تروح ابقى انا ما تروح، ما احمل النوح وحكاية من بطران، مو وقت الجروح. معقول؟ لا مش معقول. معقول؟ لا مش معقول.